السلام عليكم، صباحكم بالخير. وش حوالكم حبوباتي؟ وش حوالكم؟ واشكم مع السخانة هذه؟ كاين برود وسخانة، صباح البرود، العشية خلاص من وراء المغرب كاين برود، في نص النهار السخانة، مازالت السخانة. المهم الحمد لله. انا كنت قلت لكم من قبل ندير لكم فيديوهات الجايين، ندير لكم فيديوهات على الخياطة، الشي اللي خيطته في داري نعته لكم. لهنا des modèles تاع مخاد، مش مخاد، غلافات تاع مخاد تاع رقاد تاع chambre. هذا من موديل من راسي، هذا يتقفل بالدبله شغل بابيون. ها بالبابيون، المخدة تكون doublée بلا popeline، الظهر تاعها بلا popeline، وشوية تاع قماش فيه motif. هذه فكرة، كان عندي قماش قليل ضفت له اضافات وافكار من راسي، ودرت له ال double بالقماش هذا تاع lainage، صافي doublé منا motif ومنا lainage، ها ما يبانش. سفيفه غير رقيقه برك، ها لخاطر القماش قليل، مهم ما نطيشوش وما نخليهش يطايش. ها فكرة، جا عالشفك مخده، جات عالشفك قد قد، بصح كي ندخل المخدة تجي مليحة باهيه. ولا الوجه تاعها بال motif. ها هذه مخده تاع البرية مبطنه، تجي خشينه، ها تجي خشينه. هذا الموديل الاول، هي زويجه بصح الموديل درتو بالبابيون، هذه اللي قاعدة نهضر لكم عليها باه ما تسحلش مخده. وموديل اخر بالتراشق، ها متراشق خيطتهم باللون هذاك الشيء اللي كان عندي فضي بالتراشق. ها هذه وحيد منكم نقول عليها الزيادة. هذه لهنا جات قلت لكم قماش قليل، درت الزيادة هذه باجي المخدة مقفولة قد قد. ها هذه افكار من راسي، هزوا الفكرة. اللي قاعدة اللي عندها قماش في الدار، اللي قلقانة تجبد الماشينه تاعها وتخنتف شوية. ان شاء الله عجبتكم الفكرة. شوفوا الفيديو للاخر وطرحوا اسئلة، وعندي des modèles بزاف في راسي، انا ما نشوفش على اليوتيوب، كلشي من راسي. وهذه فكرة اخرى، مخده تاع البرية تاني. ها يجي ال côté الصغير هذا هو الداخل وهذا من الفوق، مش كيما لهنا. لهنا درت خطا، واش عليه خفي داري برك باش تاع الناس ما يسماش خطا، واش عليه. قلت لكم هذه فكرة من خمار تاع الساطان، ما نديروش، درتو مخده تاع برية. ها باهيه باهيه باهيه، كنحط المخدة فيها ما نقول لكمش. هذه تغسلت قداه ونقدر عام وانا نستعمل فيها، بقات كيما راهيه، وما في l'argenté باهيه. même كنت تحطيها في الصالون تتكاي وتغلفي بها المخدة تاعك، مش حتجي باشعه. المهم حطوا الاعجابات واللايكات، تعاليق، اسئلة. اذا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات اكتبوا لي في التعليق، ندير لكم موديل واحد اخر.